السلام عليكم جماعة الخير ومساكم الله بألف خير. اليوم في هالفيديو معنا ساعة من شركة أورس السويسرية، وهي واحدة من الشركات العريقة اللي لها تاريخ في تصنيع الساعات الفخمة، وجودتها تضاهي كثير من الشركات السويسرية العريقة. فقبل لا ندخل للساعة خلينا نتكلم عن تاريخها شوية. أورس بدأت مشوارها في سنة 1904 في بلدة اسمها هولشتاين في سويسرا من قبل بول كاتن وجورجيس كريستيان، وسميت الشركة أورس ثمانيا بمصب ماء قريب منهم في نفس البلدة. وبدأت الشركة بصناعة ساعات الجيب. في 1911 صارت أورس أكبر شركة موظفة في هولشتاين ب 300 موظف، وفي سنة 1914 وصلوا لإنتاج 1,000,000 ساعة جيب. وأورس عملت شيء ما عملته أي شركة ساعات ثانية، اللي هو علشان تشجع صانعي الساعات الانضمام للشركة كانت تبني لهم بيوت وشقق خاصة للموظفين. في سنة 1925 صار شعار شركة أورس المتداول هو نحن نصنع ساعة في كل 3 ثواني. وفي سنة 1927 توفى جورجيس كريستيان، وترأس مجلس الإدارة جاكي ديفيد لاكوتخ، اللي هو حفيد أنطوان لاكوتخ مؤسس الشركة السويسرية العريقة جيجيغ لاكوتخ، اللي اشتهروا بساعة الريفرسو. خبروني إذا حبيتوا أعمل فيديو خاص بتاريخ شركة جيجيغ لاكوتخ. في سنة 1934 الحكومة السويسرية عملت قانون لتنظيم صناعات الساعات، تضمنها التحالف 2241 شركة صغيرة من الشركات اللي ما يتعدى موظفينها 20 موظف. وهالشيء شكل عقبة لأورس لأنها شركة موظفة لمئات الموظفين، ونص التنظيم على منع الشركات الكبيرة على تطوير تقنيات جديدة من دون تصاريح، مما خلى أورس تتأخر شوية من ناحية التقنية ومن ناحية تطوير المحركات الخاصة فيهم، مع أنهم كانوا من أكثر الشركات الناجحة في وقتها. بس في سنة 1956 الرئيس التنفيذي أوسكار هيرزوغ ما قدر يتحمل هالقيود، فوظف محامي شغله الشاغل هو شن حملات على هذه القرارات ل10 سنوات متتالية. وأخيرا على سنة 1971 تم التراجع عن هالقرارات وإلغائها، ومع هالقرار أورس قدرت تطور محركاتها وأصدرت محركين جدد اللي هم الكاليبر 645 والكاليبر 652 اللي حصل على شهادة الكرونومتر. وفي سنة 1970 بعد حادثة الكوردز اللي بدت بها سيكو بالسيكو أسترون اللي جعلت الكثير من الشركات السويسرية تعلن إفلاسها، انضمت أورس إلى مجموعة الجي مايني شويتسر أوغن إندستري واللي معروفة اليوم باسم سواتش. ولكن قدرت أورس ترجع كشركة مستقلة بسنة 1982 ورجعت للسوق كمصنع للساعات الأوتوماتيكية وهجرت ساعات الكوارتز، مترصدة بفئة الأسعار المتوسطة من الساعات. فمعكم مازن العريمي، وحبيت أوضح الآراء في هذا الفيديو آراء شخصية، ودائما البسوا باللي تستمتعوا فيه واستمتعوا باللي تلبسوه. لا تنسوا تعملوا سبسكرايب لأن يساعد القناة والمحتوى على النمو والتطور، وفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. فخلينا نبدأ. ساعتنا اليوم هي الأورس أكوس ديت. مجموعة الأورس أكوس هي مجموعة الغوص الثانية الخاصة بأورس من بعد مجموعة دايفرز، وأيضا تعتبر المجموعة الاحترافية للغوص. اليوم معنا 4 ساعات ب4 ألوان للمين، بس تصميمهم واحد اللي كثير يميز ساعات الأورس، وما قد شفت نفس التصميم. ماركرات الساعة شكلها مميز لأورس بشكل مستطيل مدور الحواف من الجهة اللي تأشر لوسط الميناء بعقارب مطابقة لنفس التصميم إلا عقرب الثواني اللي تصميمه هو تصميم اللولي بوب. وكل الماركرات والاندسيز مطلية بالسوبر لومينوفا السويسري من نوع BGW9، وبشعار أورس تحت مؤشر الساعة 12 ونفذ التاريخ فوق مؤشر الساعة 6 مع عبارة سويس ميد ما بين مؤشرات الساعة 5 والساعة 7، وباسم الموديل اللي هو أكوس، ومدى تحمل العمق فوق نافذة التاريخ. بزل الساعة يختلف من الألمنيوم إلى السيراميك على حسب الموديل اللي تاخذه. جسم الساعة مصنوع من الفولاذ المقاوم للصدى ومعالج بالصقل من الأمام ومعالج بالتلميع من الجوانب
بالإضافة أن الكريستال الأمامي للساعة مصنوع من كريستال الزفير أو الياقوت المعروف بمقاومته الكبيرة للخدش، والكريستال الخلفي اللي يكشف لك المحرك مصنوع من الزجاج المعدني. سوار الساعة يتبع تصميم جسم الساعة مما يبين لك الحرفية المميزة في ساعة أورس. ومع أنها الساعة لها نوعين السعر فيهم يختلف ب $1300، بس كأساس الساعة هي نفسها بكل الجودة اللي فيها. الساعة اللي معنا هي نسخة محرك الأورس 733 المعدل من محرك سيليتا SW200 اللي ينبض ب 28800 نبضة في الساعة بسرعة 4 هرتز، واللي لها 25 جوهرة وتحفظ لك التوقيت ل 38 ساعة فقط. وفي نسخة ثانية أغلى ب $1300 أو 500 ريال عماني، وهي نسخة الأورس الكالبر 400 اللي تختلف في نوع المحرك اللي مصنوع من أول جزء ويختلف في حفظ التوقيت بحيث أنه يحفظ توقيت ل 120 ساعة أو 5 أيام. بس هل هذا الشيء يستاهل 500 ريال عماني أو $1300 أمريكي زيادة؟ واقعيا أنا أشوف أن هالشيء ما الكثير منا راح يهتم حاله. النسخة اللي معنا قياسها 43.5 ملم بالعرض، والطول من اللق للق هو 50 ملم، بالثخن 12 ملم، اللي مناسب كثير لأصحاب المعاصب المتوسطة والكبيرة، واللي يعتبر نوعا ما نحيف حال ساعة بمحرك أوتوماتيكي. وقياس السوار هو 20 ملم. بالنسبة لي هل هذه الساعة هي واحدة من الساعات اللي بحطها في المجموعة؟ أنا أشوف هالساعة هي واحدة من أجمل ساعات الغوص، وأنا محب كبير لساعات الغوص، وسعرها يتراوح على 810 إلى 1050 ريال عماني، اللي يعادل تقريبا $2600 أمريكي. ولكن هالساعة متواجدة بسعر خيالي جدا مع أصدقائنا في مزاد كيو لكجري، فتابعوهم على الانستغرام علشان ما يفوتكم السعر. راح أحط لكم رابط حسابهم في صندوق الوصف، وإذا عندكم الخيار اليوم أي لون بتاخذوا من هالساعة وليش؟ انتظر ردكم في التعليقات. شاركوا هالفيديو مع أحبائكم وأصحابكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي بإذن الله. سلام.